سلام يوتيوب فاميلي، كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله غادي ندوي على المكياج. فاليوم غادي نشارك معكم مجموعه من المنتوجات اللي اول مره غادي نستعملهم، وغادي نعطيكم زعما الراي ديالي الاولي بالنسبه للمنتوجات، شنو اللي يعجبني شنو ما يعجبنيش. سورتو دابا معنا لا فاموز باليت ديال هدى بيوتي اللي شحال وانا كنتسناها باش توصلني باش نعطيكم الراي ديالي عليها. فبلا ما نطول عليكم يلا نبداو. ضروري حتى انا شريته ما يمكنش، مي صراحه عجبني بزاف وهو اللي غيعاوننا اليوم باش غادي نجبدو الشعر ونكونوا زوينات ان ميم طون. دونك غادي نبداو بلا كريم نوكسيلونس ديال لا مارك نوكس. دونك هذه اكلا، ما عرفتش الريحه ديالها كيفاش دايره، كتبان بحال فيها اون فيت دي غران كيبريو مي تيلمون رقاق. زعما الا كانت كتبان ليا مزيان مي يديا ولاو ولات بهم لا لوميير حتى وجهي بصراحه ملي في لا لوميير. لا كريم كتنشف دغيا دغيا وكتدخل في لابو دغيا دغيا. دونك لامبرسيون الاولى عليه زوينه. بخي غادي ناخذ هاد اش تي ثيرابي، دونك كونتور ديال العينين. هذا اون فيت كريم لمنع تجاعيد العين والشفا، غادي نستعملو حتى هو اول مره. صراحه والله ما عرفتش واش قلت ديجا لا مارك ديالو ولا لا، مي هذا من عند ديرماكول. دونك غادي نكملو في الوجه، وهنايا جو بريفير انه ندير الهايلايتر قبل ما ندير الفون دو طا. ما عرفتش مي بغيت بزاف ان الوجه ديالي يبان افي بون مين. هذا ديجا انا سبق اليوم مجرباه من عند ديرماكول زوين. هنا دايوغ غادي تلقاو بزاف ديال الحوايج زعما ديال ديرماكول تو سامبلومون لانه لا مارك مؤخرا ملي كنت مشيت حضرت ليفينمون ديالهم كنت هبط معايا بزاف ديال لي برودوي. هنايا كاينين دي برودوي اللي ديجا انا مستعملاهم وعاجبيني، دوطخ اللي اول مره غادي نجربهم بحال هاد اللي يلاه دابا درت فاول مره. دونك غادي ندوز لهذا، غادي ندير هذا كان عجبني بزاف. مي الزهر اللي عندي سكو كنتهرس ليا ندير فيه يدي من بعد على التريكو سي تري ليكيد. ها نتوما شوفوا كيهبط دغيا دغيا. دونك غادي ندير في نشوف زعما في لابارتي اللي غادي نبغيها تكون فيها اضاءه اكثر. صراحه زوين الدمج ديالو زوين، ما كتحسوش بانه لا تكستور ما كتحسوش بان لا تكستور ديالو زعما ثقيله على الوجه. بالنسبه للفون دو طان فانا ما عندي حتى شي فون دو طان اللي اول مره غادي نجربو. كاع لي فون دو طان عندي كلهم دزت عليهم، فقط اختاريت انه نرجع شويه الماك لانه شحال هذه ما درتو. دونك هذه سي لا ريفيرونس ان دبليو 20، ولكن كنظن انه اللون ديالو شويه فاتح على اللون ديالو، الله اعلم. المهم ابخي غادي ناخذ هاد البلندر هادي ديال ديرماكول اللي زوينه بزاف زعما رابور كاليتي بري ما عندي ما نقول عليها. علين كتشبه هذه البيوتي البلندر الاصليه، دونك كتشبه ليها دابا ملي كتعمرهم بالماء. سي فري كو هذه خفيفه بزاف، مي حتى هذه كنفضلها على الريل تكنيك، سورتو ملي كدير بها بالماء خلاص كتولي واعره. دونك غادي ندوزها باش نحيد ليكسي ديال الفون دو طان. صراحه ما عنديش شي اللي خصني نقول لكم على الفون دو طان، مي زابار ان الكوفرونس ديالو التغطيه ديالو ماشي واو. كما كتشوفوا هنا عندي واحد سيكاتريس مازال عندي، وحتى هنايا راها زعما باقا شويه كتبان. ما بغيتش نزيد نكثر الفون دو طان، ما كاينش لاش. دونك انا غادي ندوز هنايا لونتي سيرم. بيان سور ما غاديش نقول لكم ان لونتي سيرم اول مره غادي نجربو، ما عندي حتى شي اونتي سيرم اللي غادي نجربو دونك غادي نستعمل هذا ديال ميبلين. خديت نفس اللون اللي في الفون دو طان ديالي باش هكا ما يجيش داك الابيض كما قلت لكم، يجي داك الفرق ديال اللون اللي كيشوكي. دونك جو بريفير ندير اللون اللي قريب لوجهي. وهنا غادي ندير لونتي سيرم في البلايص اللي باغا نضرب. بالنسبه لابودغ غادي ناخذ هاد لابودغ هذه اللي كتعجبني عند ميك اب ريفولوسيون. بيان سور زعما ما عنديش شي بديل هنايا في البودغ. دابا غادي ندوزو غادي ندوزو لا باليت هدى بيوتي. دونك لا باليت كتجي دايره بحال هكا، لا كولور ديالها جوست مانيفيك، داكشي هانتوما ماتشي مع لا شميز. اي لي كولور ديالها فريمون غزالين، يعني من الشوفه كيبانوا الالوان. هانتوما كيفاش دايرين الالوان ديالها. الصراحه الوقت انا اللي كنت كنشوف لا باليت من بعيد كان كيسحبني بانه كلشي زعما كلشي غليتر كلشي نفس الحاجه، الوغ كو نو. من شفت لا باليت هكا اون فري عاد عرفت لا تيكستور ديال كل حاجه عاد فرقت. الوغ هنايا كنلقاو غير دو فريمون فاغا بوبيير اللي غليتر، هذا ايغيزي اي هادو ما عرفتش كيفاش غادي نوصل لكم لا تيكستور ديالو كيفاش دايره. مي بون دونك ما عرفتش باش شنو غادي نقدر نكري بهاد لا باليت. الي غنجربو. مي قبل غادي ندوز نسواتشي لكم لي كولور باش تشوفوا هكا شويه لي كولور ديالها كيفاش دايرين. لا كولور واعره.
ناخذ هاد اللوف بيت. هانتوما لا كولور صراحه لا لي كولور اللي هاد تيز parmi les couleurs préférées ديالي. هانتوما نحاول نسواتشيهم لكم هنا. الصراحه لا بيغمونطاسيون واعره. الوغ دابا غادي ناخذ بانسو اللي غادي تكون بون اي بانسو. مثلا غناخذ هاد البانسو هادي وغادي نمشي لهاد بار هذا وغادي نديرو في عيني كامله. واه شي ايريزي جايني. وي قصت غير شويه منها. واه تقاس ليا في البانسو جي با في اتونسيون مي معليناش نديرو بحال ما تقاس والو. سيبو انا غادي نشوف ميم واش كدير دي شوت ولا لا. الوغ ابري كيل كولور غادي ناخذ هاد بلاي. المهم بعد غير كنقاس لو فار كطلع لا ماتيير. عرفتي جو بريفير انني نصوب لكم عين انا نعطيكم لامبرسيون عليها والعين الاخرى ندوزو ليها في الاوف نديرها باش هكا ما نطولش عليكم لا فيديو اكثر. دونك ابري غادي نمشي غنبدا ندرج في الالوان. غادي ندوز لهاد تيدي اللي كاين هنا. خصكم تعرفوا بانه انا راه ما عنديش مع الغوز نهائيا. ما عرفتش علاش هاد لاباليت هادي عجباتني. ما تعجبنيش الالوان الغوز نديرهم سواء فوق عيني ولا فمي. ما عرفتش كيجوني بحال داكشي ترو باربي وانا ما عرفتش يمكن داك الغوز معدل ممكن نشوفوه باربي كيطلع ليا في راسي. ما عرفتش هاد لاباليت حمقاتني الوقت اللي خرجات ف ولا كنت باغاها. ما كاينه حتى شي شوت لحد الان تاع لي فار بجوج اللي درت. غادي ندوز لهاد غاو الكماله ديال الغوعه غاو غادي نديرو حتى هو بالميم بانسو. الصراحه ضراتني هاد اللون هذا كيفاش كيجي هذا نجربو. واو كيعطي شوفوا مي كيعطي دي نيونس ما كيبقاش بلون واحد. بصراحه هاد لو فار زوين بزاف بحال فيه ان فير دو دون شي حاجه بحال هكا. مغزال والله حتى حرت ما عرفتش شنو غادي ندير فوق عيني. حرت وانا كنفكر في اين كولا غادي ندير. مشيت خدمت العين ديالي الثانيه سواتشيت هادوك اللي ماشي فيهم الجليتر. شوفوا ليا فريمون لا كولور لا بيغمونطاسيون ديالهم جوست خطيره خطيره لدرجه انه حرت اين واحد غادي ندير ما بين هادو. غادي نديرو غير بصبعي ما عنديش بانسو. هاد لا كولور هادي دونك غادي نديرها فريمون في هاد البلاصه هادي اللي بقات هنايا كتبان لكم خاويه. عرفتوا هاد ليفي هذا كيبان بحال درتي شي حاجه ليكيد فوق عينيك كيعطي افي مويي. ما عرفتش عجبني بزاف. نعاود ناخذ بانسو غادي ناخذ شويه هاد لا كولور هادي تيز هادي غير باش بصراحه لقيت شي وحده رقيق من هادي احسن نشوف. وي جو بونس غادي ناخذ هادي اللي شويه بيزوتي وغادي ناخذ دونك لا كولور تيز وغادي نحاول انه ندمج هاد الالوان مع بعضيها ونلعب على الكرو الدوره باش تكون اللون ديالها غامق وندمج شويه. جو بونس بلي مزيان. وغادي ناخذ ميم هاد لا كولور تيز وغادي نديرها تحت عيني. الوغ بالنسبه لي شوت لي فار العاديين حتى شي حاجه ما طاحت لي على هاد لا بارتي صوف من بديت في الايريزي. صراحه هنايا كاينين دي شوت زعما كاينين فريمون دي شوت سورتو من نقصت بالبانسو تقاس هذيك الايريزي طاح يعني ما لصقش. دونك غادي ناخذ هنايا هاد البانسو هادي اللي شويه مقمقمه وغادي ناخذ هنايا كونسيل. دونك بان لي هنايا التكستور ديالو بحال اون باز كريموز. غادي نخدم الكرو هنايا. دونك غناخذ هاد الجليسر هذا نيت بالبانسو. لي بانسو جو بونس با شي حاجه زوينه كنظن ان كلشي غيطيح ليا. شوف صبعي. وي صبعي احسن.
باغ كونطخ في هاد الكليتر صراحه ما بانش حتى شي شوت. دونك ابري دابا جو بونس نخلي بحال هكا بور لو مومون. عاد نشوف الا كانت غادي نكمل شي حاجه في لاباليت هدى بيوتي، وغادي ندوز ناخذ هاد لو ايلاينر دونك بريسايز بلاك هذا ديال ديرماكول، وغادي نرسم ان تري ديال درت لي بحال هكا نرسم ان تري ديال الايلاينر. جو بريفير ندير هنا ندوز العين الاخرى ونرجع لكم. اصدقائي دونك رسمت الايلاينر على خاطري. لابي اللي غادي نعطيكم على هذا الايلاينر ما عرفتش مي كنت هادي جو بونس عامين جربته وكان عجبني بزاف، مي هاد المره ملي جربته جاني بحال شويه كارم بحال واقف. دونك جو بريفير ميل فوا انني ناخذ نيكس الابيك لاينر على انني ناخذ هذا حاليا. ما عرفتش مي هاد لا بوينت هادي ديالو جاتني بحال قاصحه، يعني ماشي كتانكلينا وكتمشي معاك باش كديسيني كتحسوا بحال راه صافي راه ناشف. ما عرفتش علاش جاني صراحه هاد لافي فيه، ما يمكن خليته يبقى نضربوا البرد ولا شي حاجه الله اعلم، مي هاد المره هادي ما عجبنيش. سينو بور الماسكارا فانا ما درتش حتى شي ماسكارا، درت ديريكت لي فوسيل حيت بيان سور هاد لو لوك ما غاديش يجي معاه انني ندير غير ماسكارا عادي. مي نقدر نريكوموند لكم واحد الماسكارا اللي عجبتني تاع ديبي لاش ديال ديرماكولني، دونك هادي عجبتني بزاف وكتعجبني اكثر الوقت اللي كنميكسيها مع شي بحال شي ماسكارا واحده اخرى مثلا بحال بارادايز. ملي كنميكسيهم بجوج كيعطي ليفي احسن بزاف، اما ملي كنديرها بوحديتها خصني ندير واحد 3 كوش عاد تعجبني. غنستغل هاد الفرصه هذه وغادي نشارك معكم واحد الكول هذه واحد الكلو كتاخذوها من عند بارفومري دايره بشي تقريبا 25 درهم والله حتى واعره. غادي نكمل الطون. هنايا عندي جوج ديال دونك احمر خدود ثنائي اللون هذا مي هو مازال مسدود، فيه البرونزر فيه الهايلايتر داير بحال هكا. ناخذ هاد البانسو هادي نحيد ليكسي. جي لامبريسيون بلي ماشي اللون هو هذاك، دونك غنحاول نكذب واحد شويه. عرفتني ملي جلست تقوصت. جربوه صراحه زوين. صافي دونك دابا باقي ليا الغوز غادي نديرو باش تولي فيا واحد الحاويه واحد النشاط. مي ما لقيتش بانسو. اوكي ناخذ هذا ديال ناقص واللي بان ليا حدايا في هاد الساعه، يعني بانسو كبيره مستخبى فيها اللي نوضي ديبلاص على ود بانسو واحده اخرى. دونك كندير هذه بالنسبه للعكار الحكا بالنسبه للعكار فهنا عندي ان با دو شوا ديال هادو ديال ديرماكول. دونك كاين هاد اللون كاين اللون كاين هاد اللون. دونك الا درت هذا غنولي كامله لون واحد. غندير هاد لا كولور هادي. دونك هادي الا غتخرج لي شويه الماكياج المهم غنبان غوز فغوز مي معليش. هادي سي لا ريفيرونس 21. بون فوالا. الصراحه راه والله ما عندي مع هذا اللون هذا اللي درت نتوما اللي غادي تقولوا لي كيفاش جاكم هذا الماكياج وكيفاش جاني اللون ديجا على وجهي. باغ كونطخ الغوج على زوين بزاف، يلاه ساليتو نشوف سور بلاص. نو مازال باقي شويتيكا مي كيعطي لامبريسيون انه فريمون نشف زعما على الفم وما بقاش زوين ما كيلصقش دابا مزيان. فوالا دونك هذه هي لا فيديو ديال اليوم. عطيتكم الراي ديالي على بزاف ديال لي برودوي لاول مره غادي نستعملهم. قولوا لي ميم الا كنتو دي برودوي هنايا ديجا مستعملينهم وعجبوكم ولا ما عجبوكمش، خلوا لي الفيدباك ديالكم لتحت. خلوا لي اوسي الا كنتو باغيين دي برودوي ولا اون مارك زعما خاصه اللي بغيتوني نشاركها معكم ونعطيكم حتى هي زعما الراي ديالي صريح عليها في اول استعمال. دونك هادشي اللي دابا استعملته غادي نبقى نزيد مازال نستعملو باش نشوف مع الوقت واش غادي نبدل الراي ديالي ولا ما غاديش نبدلو. دونك فوالا كنتمنى ان لا فيديو تكون نالت الاعجاب ديالكم وانكم استفدتوا معايا. ما تنسوش غير ما درتش لا فيديو غير هكاك. دونك نتلاقاو ان شاء الله في الحلقه الماجيه السيمانه الجايه كيف ما ديما. بيزوات.